سميتي محجوبة. كبرت في العروبية في واحد الدار اللي غتقولوا عليها سوق ما غتقولوش عليها دار. كنا 24 أخ وأخت. با كان مزوج 4 د الهيالات وما كان عنده لا فلوس لا طوموبيل لا والو، كان غير درويش على قد الحال، ولكن شهوة الزواج كانت عامياه. مي كانت هي الزوجة الثالثة، عاودات ليا باللي نهار جاو خطبوها هزوها وهي باقي دريه صغيرة كتلعب في الدرب، لبسوها وقالوا ليها سيري راه تزوجتي. العيشة تما كانت تمارة ولعصا. با ملي كان تينوض ليه الدم كان كيجمع العيالات بثلاث ويعطيهم قتلة د العصا. بقى عاقلة ملي كانت عندي شي 7 سنين. با قبل ما يخرج للسوق قال لعيالاتو فرخوا وقادوا البيت الكبيرة وبخروها، كيسحاب ليهم غير يجيب صحابو معاه. ساعة رجع وجايب معاه المرة الرابعة مغطية كاملة ولابسة كشيطة ليمونية قديمة، غير كتحرك كتسمع خشخش. مي بكات وتقارات، والعيالات الأولين فرحوا حيت قالوا تا هي غتذوق العصا والتمارة. وفعلا دوزت معاه عام، وحيت ما ولداتش طلقها نهار السبت في السوق الأسبوعي، والسبت الماجي جاب مرا خطرة في بلاصتها. ملي كبرت شويه شافني واحد الشاب في مناسبه وجاو خطبوني. وافقت حيت كان مقبول في الشوفه، ولكن غير دخلت لدارهم تما كانت الصدمه الكبيره. هاد الرجل المصطفى ما كانش هبيل، ولكن عقله كان لا علاقه. كنهضروا في موضوع بحال الكره، فجاه يخرج ويقول لي الديور غلا والعقار شعلت فيه العافيه. والاخيب من هادشي كان كيشد الحشرات بيده ويحط كرش الحشرات تحت نيابو الكبار ويورك عليها حتى كطرطق ويسمع الصوت ديالها طق. ما كان كيدورش، ما كيحسن، ما كيصلي. عائلته كانوا عارفين هادشي وداو السكار وخطبوا ليه وجاو سولوا فيا واش كان عرج ولا عوره قبل ما يعطيوني ليه. عجوزتي قالتها ليا نيشان، هاد الراجل ما تعولي عليه في والو، والراس المغطي حسن من الراس العريان. رجعت لدارنا كنشكي، ولكن خواتي كانوا مستافين تما بحال السردين في البواطه، كل شي غاركش مشاكلو. رجعت لداري وحملت وبكيت حتى شبعت، حيت ما بغيتش منه ولاد. ولدنا ولد وعائلته جراو عليه باش يخدم. ومشينا عند عمتو في الفيلاج، كان يفيق حتى العشرة الصباح، يتغدى ويتجبد في المراح ويخرج حتى العصر يدندن ويرني، ويرجع يقول لي ما لقيتش خدمه. عمتو هضرات معاه وبفضل الفلوس صيفتهم ليه باه مخبعين، كرا لينا بيت صغيره في مدينه قريبه تما. خدم، ولكن غير شد الصالير الاول خرجوا ليه الكرون ولا كيعنفني ويضربني يوميا. واحد النهار ضربني اللعين وزرقها ليا. هربت لدارنا، با ناض معاه فروينه وقررنا الطلاق، ولكن با فرض عليا نخلي الولد حيت ما بغاش يصرف عليه. سمحت في ولدي الكبيده ديالي وخليته، ومور عام طلق يد الولد معاه وتزوج بالثانيه. مور الطلاق جابوا لي انا راجل اخر سعيد، انسان عاقل ومتخلق وخدام في المدينه. تزوجنا وعسنا السمن والعسل، كرا ليا وكان موفر ليا كل شيء وانا مرتاحه. ولدت معاه ولد وبنت، والحمد لله كانت امور غاديه بخير. حتى لواحد النهار هذاك الطليقي الاول طلق مرتو الثانيه. تما تبدلت حياتي 180 درجه بلا ما نفهم. ولا غير كيدخل سعيد للدار كتحبس ليا النفس في صدري. وليت كنكره نشوفه، كنكره يقيسني. وليت كنوض الصداع باي طريقه غير باش يخرج. ما نطيبش ليه بالعاني وندير اي حاجه كتقلقه. وحرمت عليه عائلته يدخلوا للدار. الراجل مسكين ولا كيدخل مهلوك باغي يرتاح وانا نصفر فيه. من كترت نكد الراجل خرج على طاعه الله، ولا كيشرب الكحول والكارو ويدخل يضرب راسو مع الحيط حتى كيسيل بالدم ويشرط يديه بالموس قدام ولادو والدراري كيبكيو في الرعب. انا ما كان كيبقى فيا الحال كاع، ودرت حتى لولادي. وليت نضربهم، حرقت البنت وحرقت الولد، وليت غوله. وصلت بيا لدرجه ان عقلي حبس تماما. واحد نهار قيبت العدس وتغديت انا وولادي. مشيت شريت دواء الفيران، سم الفيران، وخلطته ليه في الطنجره ديال العدس وشعلت عليها البوطه باش يطلق مزيان. هو رجع مع 6:30 د العشيه، حطيت ليه ياكل. غير كلا شويه وهو يبدا يتوجع. دخل الطواليط حاشاكم وجاه اسهال حاد، وبدا كيزرق ويخضر ويصفار ويغوت لربي اللي خلقه. وانا واقفه كنشوف فيه ببرود. ما خفت من الحبس، ما خفت من الله. ملي شفتو غيموت خرجت دقيت على الجاره، عيطت لولادها وراجلها، هزوه بالطوموبيل ودوه للسبيطار. داروا ليه غسيل المعده
وقالوا ليه تسمم. رجع للدار حيران. لغبت ليه نط كنت تعاير معاه وقلت ليه نيشان في وجهه: كون غير صفيتها ليك البارح، عندك 7 الرواح بحال الكلب. أنا اللي درت لك دوا الفيران، والمرة الجاية غتصدق تما. ناض ضربني لأول مرة في حياته ورماني للزنقة بالبيجامة. الجيران تدخلوا وأنا أكدت ليهم أنني باغية نقتلو حيت كرهته وما بغيتش نطلق منه غير على قبل ولادي. العيشة ولات جحيم، قاطعت معاه الطابلة وعزلت ليه كاس خاص بيه ما نشربش منه. ولادي كبروا في هذا الرعب وفقدوا الاحترام ليا. الكبير هرب لمدينة أخرى غير وصل 18 عام باش يتهنى. البنت هربات وتزوجات بواحد مسخوط بلا خبارنا غير باش تخرج من الضغط. كملات معاه 1.5 عام كتاكل العصا، طلقات ورجعت للدار، وولينا في الدار بحال الدراير، كنتسابو ونتحاربو والجيران كيسمعونا. واحد النهار كنت عاير أنا وبنتي، فجأة حسيت براسي ماشي هي هاديك وجلست. شدتني واحد الشقيقة رهيبة في راسي عمرني حسيت بيها. بديت كنشد راسي بيدي بجوج ونضرب به الحيط بجهد. بغا عقلي يخرج. بنتي خرجت كتجري عند الجيران، عيطوا لي الامبيلانس وداوني سبيطار. تما الطبيب قال ليهم عندها عرق مبوشي في الراس وخصها آلة تسرح الدم. في لقطة مرعبة خرج الطبيب عند بنتي وقال ليها: البركة في راسكم. بنتي غوتات واحد الغوتة هرسات السبيطار، وديك الغوتة هي اللي فيقاتني وحركات النبض ديالي من جديد ورجعت للحياة بمعجزة ربي. كتب لي عمر جديد. هاد الطيحة كانت هي التنبيه ونقطة التحول في حياتي. شفت ولادي وراجلي دايرين بيا وكيبكيو، وتما عرفت قيمتهم وقيمة العائلة. ملي خرجت وجاو عندي خوتي وعائلتي يزوروني، راجل اختي قال لي الصدمة الكبيرة: يا محجوبة، نهار تلقك المصطفى الراجل الأول وعرفك تزوجتي وسعيدة، حلف بحلوف وحتى يحمقك ويخليك تدوري في الشوارع ودار لك سحر الأسود وشعوذة. تما عرفت باللي قعدك الكرة والعنف ومحاولة القتل ما كانش مني، بل كان سحر مديور ليا. نهار تلق الراجل الأول مرتو الثانية، بديت كندير الرقية الشرعية وبنتي كتقرأ عليا القرآن، وشوية بشوية رجعت لإنسانيتي وطبيعتي. طلبت سماحة من ولادي وراجلي. سعيد قال لي: كنت عارفك ماشي طبيعية، نهار تزوجتك وولدنا ما كنتيش هكا، فجأة تلبستي ووليتي وحدة أخرى. طلاقي الأول تزوج ب5 العيالات كاملين جراو عليه وبقى بوحدو حيت كله عيوب. ولدي الكبير عانى بزاف، دابا هدرت معاه وشرحت ليه وسامح ليا. دابا ولادي كاملين مزوجين ومستقرين. بنتي تزوجت زواج تاني سعيد وعندها بنية، وولدها عنده 2 ولاد. كنموت بالندم وتأنيب الضمير ملي كيشريو ليا شي حاجة، ولكن هم سامحين ليا حيت عارفين ما كانش بخاطري. اللي كيسمعني ردوا بالكم، غير تحسوا بتغيير بدون سبب في حياتكم جريوا ورقيوا راسكم قبل ما توصلوا لفين وصلت أنا. ما تبخلوش علينا بآرائكم ودعواتكم المحجوبة بالثبات والصحة، وبارتاجيو الفيديو وديروا لايك باش توصل هاد العبرة لكل الناس. تهلاو في راسكم ونشوفكم في قصة جديدة. بسلام عليكم.